اخوان، طير جعفر صمود، هذا الطير صعد بسباق بغداد الساعة ب 11 بالليل، تابع السيد احمد وبنادي البنزيك. هذا الطير 11152 0، اجى ثاني يوم صعد هذا الطير. يا الله، السلام عليكم اخوان، مساكم الله بالخير والشكر. اربع طيور من سباق زاخو، 170 كيلو تقريبا، الحمد لله والشكر. عندهم هذا الطير المرشح الاول ان شاء الله. هاي الطيره اللي دخلت ثاني طيره، هاي 6 و8 دقائق دخل هذا الطير الرابع. الحمد لله والشكر، الله يوفق الجميع ان شاء الله، سباق ناجح ان شاء الله. اخوكم محمد.